حبيبي جوعان؟ صار جاهز الأكل. لا ماشي مش جوعان. ليك شي؟ لا تعبان شوي بس بدي انام. اوكي. ايه شو بدك اياني اعمل هلا؟ ليش تقولي له وين البيت؟ انا ما قلت له، بعدين شو فيها اذا الصبي حاب يتعرف على بيت جده اكثر؟ ما فيها شيء. جده مجنون، كل عمره مجنون، عايش مجنون ومات مجنون، نزع حياته دزع لنا حياتنا من ورا اخباره بلا طعمه، بدك ابنك يطلع مثله؟ شو عم بيصير؟ انت مين سمح لك تاخذ مفتاح بيت جدك تطلع على القصر؟ ايه؟ مين سمح لك تجيب هالاخبار على بيتي؟ انت مين سمح لك تنبش بين غراضي؟ ايوه تفضلي مرباك ست نبيل. حبيبي فكرنيك عم تتعاطى. شو الاخبار والسخافات هاي؟ مش سخيفات، جدو كاتب انه بتحقق امنيات. ليك ها انا ما حطيت دميت قلبي عليك وعلمتك لعمل منك زلمه، ليك شي تروح تلحق لي هالاخبار. تفضل بروح مول شي طلع لك قرشين ساعدها، ادفع الفاتوره، يلا. $565 على الشهر بس، فرجيني اللي عندك تدفعهم.
مثل ما دايما بقلكن هيدي لعبة حظ، ما حدا بيعرف أي نهار اختك ولا رقم ولا رقم بتنقش معكم وبتربحوا مع اللوتو اللبناني. على كل حال هلا خلونا أنا وياكم ننتقل للعبة الثانية، لعبة جديد، ونشوف شو معقول يكونوا الخمس طابات يلي رح تنقيهم المكنة كمان قدامكم على الشاشة مباشرة على الهوا، طابة ورا طابة. منبلش مثل العادة من آخر طابة لأول طابة. ايه 50,000 ظبطت لعبتك بيي. ليك جيب هالايد بركي بنربح فيها اللوتو كله. ايه ليه لوين رايح يلعن ابوك يا كلب؟ لوين رايح؟ شو بعد ما جابنيك؟ بلش ينشغل بالي، قوم دقله لنطمن. انه ولد بيعرف يرجع على البيت. فيك تجاوب؟ ومين الاخو الشرموطه اللي بيتلفي نهار الاحد؟ انا بشتغل من التنين للسبت لا ارتاح النهار، بس لا بدهم يدقوا اليوم ينتاكوا. الو ايه شو عم تحكي؟ طيب العوض بسلامتكم. الله يسلمك، تفضل. جيت أعطيكم كم معلومة عن سياسة شركتنا، ومثل ما بتعرفوا ابنكم كان مأمن بشركة أسيورانس حاتكم. الحوادث التي تجري على أرض الإعمار ملتغى قوانين 567 و 568 من قانون الموجبات والعقود. في حال وقوع حادث على أرض الشركة يتم تعويض الموظف 487 سامي. يتم تعويض سامي مبلغه الكامل لمدة غيابه عن العمل. في حال وفاة سامي يتم تعويض المبلغ الكامل لمدة شهر إلى عائلة المرحوم. الراتب الأساسي $1000. يخصم من الراتب تكاليف السيارات الإسعاف والتكاليف الطبية التي يتم إجراؤها على ضحية الحدث. وبهذه الحالة يصبح الراتب $565. قد ايه المبلغ؟ $565. بالإذن. سامي
شو سامي؟ شو عم تحكي؟ شو عم تحكي؟ لوين رايحة؟ لوين؟ افتح له الباب. ما في حدا على الباب، اهديه شوي. ابنك ما رح يرجع. ما رح رجع. لك وينه رجع وناطرنا؟ افتح له. سامي توفى. لك وينه؟ ما في قوة بالأرض بترده، هيك ربنا بده. بشرفك روقي شوي، فوت على التخت ارتاحي، خليه يمرق على النار. ابني ما مات. ابني ما مات. هيدا كف العفريت تبعكم اخده وهو رح يرد لي اياه. شو عملتي؟ سامع؟ ابني ما مات. ناديه شو عملتي؟ طلبت ابني يرجع. طلبتي شو؟ من مين؟ كف العفريت زيح من وشي. ابني ما مات. اوتع انت بدك تاكلينا، ما شفت شو صار اول مرة؟ زيح من وشي. هيدا اللي ورا الباب منه ابنك. خلي اللي ورا الباب يرجع مطرح ما اجا، خلي اللي ورا الباب يرجع مطرح ما اجا.